السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. وفيديو توقعات ماني ان ذا بانك هينزل يوم الخميس الجاي الساعه 7، ودي كمان اخر فرصه للي ما كتبش اي سؤال. لو في حد عنده اي سؤال ليا يساله لي يكتبه تحت في التعليقات. اللي كتب سؤال قبل كده ما يكتبوش تاني، انا خلاص كتبتهم عندي. فاللي سأل سؤال وعايز يسأل سؤال ده غيره عادي، ده آخر فرصة خلاص، لأني أصور الفيديو بتاع الأسئلة. فاللي عنده أي سؤال ليا يكتبه وأنا هجاوب عليه في فيديو الأسئلة اللي جاي. فخلينا نبدأ على طول في عرض سماك داون اللي كان بيتلعب في ماديسون سكوير جاردن، وهي أشهر أرينا موجودة في العالم. فبدأ العرض بدخول البلاد لاين أو وصولهم، و بول هيمن بيسأل سولو سيكوا هو جاكوب فاتو فين، فما ردش عليه ودخلوا. وهم داخلين للحلبة شفنا وصول كيفن اوينز وراندي اورتن وكودي رودز، وبدأوا ان هم يدخلوا للارينا، وبدأوا الاثنين هم والبلاد لاين يضربوا في بعض لحد ما شفنا الامن بيدخل بيحاول يفصل بينهم، لكن طبعا ما قدروش. فشفنا ان كودي رودز وكيفن اوينز وراندي اورتن ضربوا الامن، فنيك ألدس اتضايق وخرج. بعد كده شفنا كيفن اوينز بيقول يا بلاد لاين انتم مفكرين ان احنا هنستنى لسه لماني ان ذا بانك؟ لا احنا مش هنستنى. وراندي اورتن قال ان البلاد لاين مضايقني بقالهم سنتين واصابوني لمده 18 شهر، فانا مستعد احط حد ليهم في ماني ان ذا بانك. وكودي رودز قال ان انا المفروض كنت هدافع عن اللقب بتاع الليله دي، لكن استبدلت ده بان انا اضرب البلاد لاين، وهشوفك يا سولو سيكوا في ماني ان ذا بانك. شفنا بعد كده دخول تاني من نيك ألدس، ومعاه المره دي بوليس علشان يخرجهم بره الحلبه، وبالفعل ده اللي عمله ومشوا خلف الكواليس. البوليس خرجهم لحد ما ركبوا العربيه بتاعتهم ويمشوا. وحتى المذيعه بتساله، يعني بتحاول تسال نيك ألدس على اللي بيحصل، قال لها انا مش هقدر اتكلم دلوقتي. فافتتاحيه ممتازه بصراحه للعرض، ومن افضل الافتتاحيات اللي شفتها في عرض سماك داون بصراحه، يعني من فتره طويله جدا. فلما دي الافتتاحيه انا قلت ساعتها ايه اللي هيكون النهايه او المين ايفنت هيكون ايه علشان يعدي الليفل بتاع الافتتاحيه الجامده دي. فهنشوف بعد كده ايه اللي يحصل في العرض وهل عدى الموضوع ده ولا لا. بس البلاد لاين ضد فريق راندي وكيفن وكودي بصراحه يعني عاملين عداوه ممتازه بينهم، والفريقين اقوياء فمش محتاجين، مش ناقصين حد يعني. فهيعملوا بصراحه يعني عاملين عداوه ممتازه، وماتش ممتاز هيحصل ان شاء الله بينهم في ماني ان ذا بانك. بعد كده نروح لماتش ثلاثي تأهيلي لماني ان ذا بانك بين جيت كارجيل ضد كانس لوري ضد تيفاني ستراتن. وشفنا اثناء الماتش دخول نايا جاكس، وبعدها على طول دخلت بيانكا بالير. وشفنا ان اثناء الماتش وقعت جيت كارجيل بره الحلبه، فكانت رايحه يمتها نايا جاكس، فجات لها بيانكا بالير وشدتها. وشفنا دخول من اندي هارتويل وزقت جيت كارجيل في عمود الحلبه، فبيانكا بالير جريت ورا اندي هارتويل. وشفنا في الاخر فوز تيفاني ستراتن بالماتش علشان تتاهل لماني ان ذا بانك. فشفنا بعد كده تيفاني ستراتن بتنزل تشكر نايا جاكس، وشفناهم على مدار كذا اسبوع بيتكلموا مع بعض وفي تفاهم بينهم. فكده خلاص اعتبرت ان هم بقوا، يعني نعتبر ان هم خلاص بقوا مع بعض رسمي من النهارده، وبدأوا ان هم يساعدوا بعض نايا جاكس وتيفاني ستراتن. فهنشوف ده هيحصل ايه، يعني هيترجم لايه في المستقبل، وهل ممكن يعني حد منهم يساعد تاني علشان يحصل على لقب. فده اللي هنشوفه في المستقبل. خلف الكواليس شفنا نايومي بتقول لي بيلي ان انا لو فزت بالماني ان ذا بانك هضطر ان انا اعمل كاشن عليكي واصرف الحقيبه عليكي. فقالت لها مش هنقلق على الموضوع ده دلوقتي، خلينا الاول نركز في ان انت تتاهلي. فجات لهم بلير دافنبورت وقالت لهم اللي انتوا بتحكوه دوت عباره عن خيال، مش هيحصل، لاني نايومي مش هتفوز الليله. ولو انا مكانك يا بيلي احافظ جدا على اللقب بتاعي لاني ايامه بقت معدوده معاكي. بعد كده نروح خلف الكواليس لمكتب نيك ألدس. ميتشن بتقول له انت شفت اللي عملته فيا نايا جاكس الاسبوع اللي فات، انا عايزاها وعايز العبها. فقال لها انا هشوف الموضوع ده تمام. فبعد كده خرجت ودخلوا ذا ستري بروفيتس بيقولوا ان احنا عايزين البلاد لاين ونلعبهم. فنيك ألدس قال لهم انا محضر لهم احتفاليه الليله، فمش هينفع اني اخليهم يلعبوكوا الليله دي. فدخلوا بريتي ديدلي وقعدوا يتكلموا عن نفسهم. فشفنا ذا ستريت بروفيتس بيقولوا لنيك ألدس ايه رايك تعمل ماتش ما بين ستريت بروفيتس ضد بريتي ديدلي؟ ونيك ألدس قال لهم دي فكره كويسه، ليه لا؟
وطبعا بريتي ديدلي متضايقين. بعد كده نروح ليه خلف الكواليس، بول هيمن بيسأل سولو سيكوا وطبعا بيقول له ان كودي رودز وكيفن اوينز وراندي اورتن مشيوا، لكن ايه اللي احنا هنعمله الا لادي وفين جيكوب فاتو؟ بيسأل تاني مرة عن جيكوب فاتو. فقال له ما تقلقش، انت الوايز مان بتاعي وانا سمعت كلامك لما انت قلت لي ان هو خطير، فهو مش موجود هنا النهارده ومش هيجي الا لادي. بعد كده نروح لماتش ثلاثي تأهيلي لماني ان ذا بانك ما بين LA نايت ضد سانتوس كوبار ضد لوجان بول، وشفنا ماتش ممتاز بصراحه بينهم، عملوا ماتش كويس. شفنا في الاخر فوز LA نايت على لوجان بول بتثبيت سريع وتأهل LA نايت لماني ان ذا بانك، وناقص شخص واحد برضو في ماتش ماني ان ذا بانك لسه ما اتحددش، وده يتحدد اكيد في عرض الرو اللي جاي. شفنا كمان ان LA نايت هو اللي بيثبت لوجان بول، حامل اللقب بتاع اليونايتد ستيتس شامبيونشيب او بطل الولايات المتحده بيتم تثبيته من LA نايت، فده بيكمل العداوه اللي بينهم اصلا واللي مستمره واللي هتحصل في سمر سلام ما بينهم هما الاثنين على لقب اليونايتد ستيتس او الولايات المتحده، وهيكون ماتش كويس بينهم. بعد كده شفنا خلف الكواليس ابولو كروز وبارين كوربن بيتكلموا، فجالهم كارميلو هيز وقال لهم ان انا هفوز بالماني ان ذا بانك، فقالوا له انت بتحلم ومش هتعمل كده خالص. بعد كده ونشوف برومو من اندرادي اللي بيقول فيه ان انا مش بس هفوز وهاخد حقيبه الماني ان ذا بانك، انا كمان هاخد كل شيء موجود. يعني تصريحات قويه جدا من اندرادي، وهنشوف هيقدر يعمل كده فعلا ولا لا. وشفنا برومو عن سيكا والد رومان رينز واللي طبعا توفى، ف WWE حبت ان هي تعمل يعني برومو ترويجي او عزائي عنه. بعد كده نروح لماتش ثلاثي تأهيلي لماني ان ذا بانك ما بين نايومي ضد بلير دافنبورت ضد اندي هارتويل، ونشوف اثناء الماتش دخول من جيد كارجيل وتضرب اندي هارتويل زي ما هي ضربتها في ماتشها، ونشوف في الاخر استغلال الموقف ده من نايومي وتفوز نايومي بالماتش وتتأهل لماني ان ذا بانك، علشان تبقى يعني كده خلاص فاضل واحده بس هي اللي ناقصه في ماتش ماني ان ذا بانك واللي هيتحدد في عرض رو اللي جاي. بعد كده اعلنوا ان سماك داون اللي جاي هيكون في كندا، وهنشوف ماتش تاك تيم ما بين جيد كارجيل وبيانكا بالير ضد اندي هارتويل وكانسلو راي، وماتش تاني ما بين ستريت بروفيتس ضد بريتي ديدلي، وماتش على القاب التاك تيم ما بين الابطال اي تاون داون اندر ضد فريق دي اي واي. بعد كده نشوف خلف الكواليس دي اي واي بيقولوا ان احنا فزنا بالقاب التاك تيم بتاع NXT في كندا، وهنروح بعد كده الاسبوع الجاي في كندا عشان نعمل كده تاني ونفوز بالقاب التاك تيم. فجالهم اوستن ثيري وقال لهم اني انا والبيست فريند بتاعي وجريسون وولر هنحضر في السماك داون اللي جاي ومش هنخليكم تفوزوا. جوني جرجانو قال له خلاص بقى بطل كفايه، ما تقولش ان هو صديقك، هو مش صديقك ولا حاجه واصلا مش مهتم بيك وما بيسألش عنك اساسا. فجه جريسون وولر من وراهم وضرب دي اي واي، وشفنا اوستن ثيري بيشد وبيقول له خلاص كفايه. فشكل كده خلاص الانفصال ما بين جريسون وولر واوستن ثيري هيحصل قريب، وممكن يعني بشكل كبير جدا يحصل في سماك داون اللي جاي. فهنشوف انفصال ما بينهم ومش بعيد يخسروا القاب التاك تيم لان طبعا هيحصل انفصال. ف يعني القصه كويسه ما بينهم، اي نعم ما طولتش زياده عن اللزوم لكن عملوها بشكل قصير وقدروا يلموها بحيث ان هي تلحق العرض الشهري ماني ان ذا بانك. بعد كده نروح للمين ايفنت، دخلوا البلاد لاين للحلبه وبيتكلم بول هيمن وبيقدمهم علشان يقطع سولو سيكوا ويمد له ايده يقول له عايز المايك. يمسك المايك سولو سيكوا ويقول قبل ما نخش في اي حاجه خلوني ارحب باجدد اعضاء البلاد لاين جيكوب فاتو. ودخل جيكوب فاتو للحلبه، وطبعا سولو سيكوا كان قال لبول هيمن خلف الكواليس ان هو مش موجود هنا ومش هيجي، فادي دخلوا معاهم. فاتكلم سولو سيكوا وقال اعترفوا بيا وسط ذهول من بول هيمن مش مصدق نفسه. فبدأ تاما تونجا واعترف بسولو سيكوا، وبعد كده تونجا لوا اعترف بسولو سيكوا، وبعد كده جيكوب فاتو اعترف بسولو سيكوا، والدور جه على بول هيمن وسولو قال له ده اخر فرصة ليك انك تعترف بيا، وجاب له العقد بتاع القبيلة بتاعتهم وده لبول هيمن، عايز بول هيمن يخليه يلبسه له. ف
قال لي بول هيمن اعترف بيا. بول هيمن قال له انا بعترف انك مش الترايبل تشيف بتاعي. فشفنا اتضايق سولو سيكوا عمل له ساموان سبايك، وشفنا جيكوب فاتو بينط من الحبل الثالث على بول هيمن، وشفناهم بيشيلوه وبيرموه على ترابيزه المعلقين، لاني خلاص كان اعتبرناه على بول هيمن تماما واتقلبوا عليه. وشفنا سولو جيكوب فاتو بيلبس العقد بتاع القبيله لسولو سيكوا، وكلهم وقفوا ورفعوا صابعهم للسماء، فيعتبر ان ده الترايبل شيف الجديد سولو سيكوا. وانتهى عرض سماك داون على كده. نهايه يعني بصراحه ممتازه وغير متوقعه. هو طبعا متوقع ان بول هيمن مش حابب الفئه او الجروب الجديد ده، لكن ما كانش متوقع ان هم يتقلبوا عليه بالطريقه دي والطريقه الوحشيه دي الليله دي. فبصراحه عرض ممتاز، عجبني جدا من اوله لاخره. البدايه كانت ممتازه، وشفنا النهايه علت كمان على البدايه، ويعني يعتبر دمروا بول هيمن تماما. فالقصه بتحلو جدا بتاع البلاد لاين في انتظار عوده رومان رينز اللي هيجيب حق بول هيمن وحق الاوسوس. فهنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده، لكن اعتقد ان عوده رومان هتتاخر شويه بسبب ان وفاه والده. كانوا بيتكلموا او في كلام بيتقال ان ممكن رومان كان يرجع في سمر سلام، لكن مش عارف بعد وفاه والده هل هيرجع برضه في سمر سلام ولا الموضوع هيتاخر شويه، بس هنشوف ده مع الوقت يعني. فبصراحه سماك داون كان ممتاز النهارده، عجبني جدا. كفايه بس البدايه والنهايه، يعني انت مش محتاج حاجه ثانيه غير اصلا الماتشات الكويسه اللي فيه. فعرض النهارده تقييمه هو 9 من 10. وما تنسوش فيديو توقعات ماني ان ذا بانك يوم الخميس الجاي الساعه 7. واللي عنده اي سؤال ليا تاني اخر فرصه يكتبه تحت في التعليقات علشان اصور فيديو الاسئله. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.